Hello everyone, in this video I'll show you how to fix error 1. It's mean the door lock doesn't work. If the door doesn't work in this area, sometimes you will find this area doesn't work, this is broken, or in this lock doesn't close. So if you have this problem, you will find the solution in this video. الفيديو ده ازاي نصلح باب الغسالة او المشكلة اللي هي بتبقى error A1. ده عندنا الغساله الاوتوماتيك اللي هي نوع اسمها فريش زي ما احنا شايفين كده، اللي هي 7 كيلو جرام. المشكله عندنا انها بتحط حركه الغسيل في الغساله وبتيجي تقفل الباب وتدي اوردر تشغيل، بيحصل ان الغساله مش قاريه ان الباب مقفول. ده بيكون بسبب ان الاوكره هنا عندك هنا مش موصله الكابلات او السلوك بتاعتها مظبوط، فما بتاخدش اوردر. عشان كده ما يقفلش. زي ما حضراتكم شايفين كده الباب ما بيقفلش. طبعا لو الباب ما قفلش الغساله ما تشتغلش، لان المفتاح الهوك هو المسؤول عن الباور. شايفين حضراتكم كده بتعاني ست البيت في انها تقفلها، ممكن تاخد رزع كتير وتخبيط عشان تقفل. زي ما وريناكم فك الجوان. هنا فكينا الهوك طلعناه تمام. حضراتكم هنا احنا مش هنحتاج بقى نفك المسامير الصف التحتاني، لان الهوك هنا معلهوش حمايه، معلهوش اي تقفيل من ورا. الهوك خالص بتسحبه وتركبه عادي تمام. فخلاص مش هنحتاج نفك الصف التحتاني ده. فكينا الهوك من هنا وشيلنا كاوتشه زي ما ورينا حضراتكم قبل كده. ادي الهوك. هنفحص الهوك ونشوف فيه سبب اعطاله، ايه المشكله اللي فيه. زي ما انتوا حضراتكم شايفين بيدخل الهوك ما بيردش، تقيل في حركاته، الحركه بتاعته تقيله. نجربه مع الباب. اوكي تمام. حضراتكم عندنا الهوك زي ما طلعناه فيه اثار صدى تمام. فالهوك ما كانش بيقفل، كان بيمسك كده وما يردش لفوق، ما يردش. السوسته بتاعته كانت تعبانه خالص. فاحنا حطينا نقطه زيت، نقط بسيطه جدا مش حاجات كتيره، زيت موتور مش زيت اكل، خلي بالكم من المعلومه دي. حطينا نقطه الزيت، اشتغل معانا الهوك يفتح ويقفل تمام. ده بدل ما احنا نشتري واحد جديد، انت ممكن تصلحه بنفسك. تمام. بعد كده هنرجع نركب زي ما فكينا. بعد ما شغلنا وظبطنا الهوك وحطينا نقطة زيت وزيتناه وبقت حركته كويسة معانا، يفتح ويقفل. هنركبه زي ما فكيناه، نفس الوضع اللي فكيناه بيه. مسامير الربط. نجرب الباب. زي ما حضراتكم شايفين بكل سلاسة الباب بيقفل ويفتح. نرجع نركب الكاوتشة.
وبنركب القفيز. أصبح دلوقتي الباب بلمسة خفيفة يقفل وبلمسة خفيفة يفتح. دلوقتي أعزائي المشاهدين خلصت الغسالة تمام. نقفل الباب، نضغط على زر التشغيل. خدت اوردر من اول مره، اتحلت المشكله بسهوله. بقى يقفل تمام والغسالة بقت اوريدي جاهزة، مفيهاش أي مشكلة. نشكركم متابعة الفيديو النهاية. لو عجبك الفيديو او شايف انه فادك باي معلومة او حل لك مشكلة، يا ريت تعمل لنا مشاركة، وسعيد جدا باشتراكك بالقناة. ويا ريت لو في اي حد منكم عنده اي مشاكل او اي اعطال في الغسالات الفوتوماتيك او اي انواع من الغسالات، هيلاقي ارقام تليفوناتنا موجودة في وصف الفيديو او موجودة في على القناة عندنا. احنا بنساعدها بالرد على جميع تعليقاتكم ونحل جميع مشاكلكم. بنشكركم مرة تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم قناة